المعروف بآياته وبصفاته المشكور على عطاياه وهباته، تفرد بالربوبية والخلق والتدبير، وتوحد بالكمال فليس له صحي ولا مثيل ولا نذير، وتفرد بالألوهية فهو نعم المولى ونعم النصير، وهو الإله المستحق لغاية الحب والكمال، وهو الإله المستحق لغاية الحب وكمال الخضوع والتعظيم، وله نهاية الإكبار والإجلال والتمجيد، فليس لنا مرجو ولا مدعو سواه، ولا نقصد في جميع حوائجنا ومهماتنا إلا إياه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فإياه نعبد وإياه نستعين. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالحق المبين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اعبدوا ربكم واتقوه، واعلموا أن أصل ذلك وأساسه أن تخلصوا له العمل وتوحدوه، فتعتقدوا من صميم قلوبكم أن الله ذا الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين. أبلي إسلاما ربي خيسا صداد داجا، أما اللي ربي خنتك أنسى دلقا، أما اللي بيخا بؤري وان دليدن شفاه بري إسين دلقا دليدن ربي كل ليس تهو بخاجا يونيف دلقا دليدن تن ربي خيسنيف كل ليس باتن دلقا بورا قبن تاتي وان الرجارم تتن قبن تاتي يجو دلقا هدو دلقا ولتوس يو أتوان دليد ربي خيتف جج هججو بات ربي تديهاچو بربادو جج جالال ربي خيتي بربادو جج رب مبير ثواب اتي بربادچو جج يو دلقو باتي دلقان تي هجيبوران قبنه وان الرجارم تتن قبنه تاتي خناف وبلين إسلاما يادا دوغا قلبي تيسني را يادا جا أن الله ذو الألوهية رب سبحانه وتعالى وجيد لين شفاه إساب كل ليسو حقا قدتاته أكا غارت يادا دا جاوب لين إسلاما رب كين سبحانه وتعالى دلقا دلين تنشفاه رب سبحانه وتعالى خن دلين إسر بربادو قفاف أكسمت والعبودية على خلقه قبرمان وما إسارت تهو بيخا دلقاجا وتفردوه بأنواع العبودية دلقا دليدن تخيري شفاه هم تورا دوركمو خيسن اللي رب مقفاف جج رب اتدياتشو خيسنيف جج دلقا تنفقاتنيس رب اتدياتشو بربادو جج إرافقادا وتخلصوا له جميع شرائع الدين دلقا دليدن شفاو وانا منتين دين اسلام التيسنا جاجو رب ما خيسن قفاف كل ليس دلقا جا أكسيني ملكين جرتي وبلين إسلاما فتوجهوا بقلوبكم لربكم حبا وخوفا ورجاء وبلين إسلاما يا خندير لا تكا قد شبابا شمرني مغر ربي خيسني ديبيا جا قلبي تيسنين غر ربي خيسني ديبيا جالالانيس غر ربي جالتورا ديبيا صداچورانيس غر ربي خيسن صداچو ديبيا رحمة سا خجيلونيس غر رب مغفر رحمة خجيل ديبيا فلا ترجو غيره وان برار وان اغتنا جا ولا تدعو سوى وان بره هيامتنا خالق خيسن ديفتني ولا تلتفتوا إلى أحد من المخلوقين
غير مخلوقة كل ملتنا إسا خان برتي واركد إسا الراهن فرمات أركد جتني غير مخلوقة كل هم ملتنا جا فإنهم لم يغنوا عنكم شيئا مخلوقين واني أمم شفت تكلين سيتو وان تكرب الرئيسين الرادي بسون دندين وهو اللي إسيني ديهيسو سندن دي وان تب غير ربي خيسني دي بياجا ولا ينقذوكم من عذاب الله إتات ربي را مخلوقين خيسن باسو هنجروا بخا فكما تفرد بخلقكم ورزقكم وتدبيركم في جميع الأمور فليكن هو معبودكم ومقصودكم ومدعوكم في كل قليل وكثير أكان جاب لي الإسلام رب سبحانه وتعالى أكما يقوى إسنوم قبعة بيت يجو إسنومودان اسمه قفا قبعة بيجرا غاف إسنوم ممتن غرادة إسني خيست هقا ممتن نمني توكلين كأوما تيسنسن إسا وجد لغنجرو أكما إسنوم سنينيس خبو بيت أكسممس مين دا خيسوان إسنياتن إسني قلميسي لفخاورانيس أكما خبو بيت أكما إسن كان اللي حال خيسن غرق قلتون خبو بيت أمري جفا خيستو إسن تناهو إسا قفا جتشون مدو قومستن أكسمت تماس إسن إسا قبرونيس اسم قفا توهي إسننجا أكما أومان كيسنو اسم قفا تيت قبرمونيس اسم قفا فهاتاتو والنيسن حملتن شفتنو ياني خيسن قرمسا قفا هاديبعو يامتون كيسنيس أكما أومان ساتو إسنو مودان إني خوبو بيت إسن يامتونيس خيامتن اسم قفا هاتهو يجا وان تقو إسني تهرتيس قدو إسني تهرتيس أكسما تقو إسر بربادني في قدو إسر بربادن كيستيس خيامتن اسم قفا ها إسني تهو جابلين إسلاما فإن الخلق كلهم فقراء إلى الله مخلوقين خون شفتنو غر ربي تهاجم ودججو واني أممتون قوتون سيداي فيفو غرم ربي تهاجم ودا لا يملكون لأنفسهم نفع ولا ضر لبوا في تناو درراء الرادي بسوهن دندين وان سلا إسان فيدو ترافقات إفيفو متاساني تيفو تيهفتشوهن دنديني بخاجة ولا موت ولا حياة ولا نشورا أجيسو هندندين جيراتشسوس هندندين خدو اللي خاسوس هندندين جا مخلوقون أكسم بيخا فإن الله هو الغني بذاته المسدي فضله عن جميع مخلوقاته وبلين إسلاما يا خدير أدلا خشبابا شمرني خطقا قدا مي بيخاجا رب دريسته خنا بيخاجا ذات ساتين سن الرادريسا المزدي فضله على جميع مخلوقاتي ها تلو أولنسسا مخلوق شوتو أسدريرسي تهو بيخاجا ومن انزل به حوائجه وتوكل عليه كفاه وعاتا وبلين إسلاما رب سبحانه وتعالى نموان هاجمي حاجة إسا غر ربي إسا يركسي غر ربي إسا خديبسي رب سبحانه وتعالى إساف غيا أكسمت وان بربادي شفا إساف كنا كلما يشتهي ويريد وان إني فيد وان إني بربادي شفاو ربي نسماف خنا وبلين إسلاما ومن اتقاه جعل له من كل هم فرجا نما ربي إسا صداتي بك ربي هن أركمين جيرت نما هن أركمني بك ربي نتي أركمي جيت يرو تفاو نما أركمو خربي إسا صداتي رب سبحانه وتعالى إسا باسا من كل هم فرجا خراي وان إسا يأتشسا شفراو خرا نجيا خرا بلنا إسا قدا ومن كل ضيق مخرجا ركو خيس جرولي ربين خرا إني اتخيسا بون إسا تاسسا جاوب لي الإسلام ورزقه من حيث لا يحتسب بك إنهن إيقن الرأي رب سبحانه وتعالى رزقي تنيسا خنا رب مخيسو دادو بك ربين سيامت أركمي رزقيني في فجرور ركت يتين جنكمين رب ماتو بك أتهنين سكا الناس إن جاوب لي الإسلام
ربي خي صداد ربي خي تراك أنفد جاب الإسلام أو تقيموا مصرين على شيء من معاصي وهنو نعماك أنا نيساتنا انجرات نما دلي رتنا ما غرغارو هنتين سنجا نما دلي رتنا ما غرغارو هنتين أعانني الله وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته وبلين إسلاما نما ربي سبحانه وتعالى إساني بغرغار خرا ربي ذكروا خرا ربي صداتشو خرا ربي شكروا خرا خيري وجتشو إبادة سابريتشو رد نما ربي إساب غرغار فقانني تنان نما سنرت اللي نما غرغارو تهو خددا ربي نكا إسني غرغار أكمل إسني نما خيري ملي خرا شريرت غرغار تهو إرى مجم فدانون جاب الإسلام نفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله خلقكم لمعرفته وعبادته ربي خيسن صدادا يا قبرت مسلم توتا ما ربي خيسن صدادا أكسم ماس بيخا ربي سبحانه وتعالى وان براء كيسن دليدن تكلي في سننون بيخا جا ماليف ملي ربي سبحانه وتعالى أكيسن كل ربي بيتني في سنومه أكيسن إبادة ساقوتني في سنومه أكيسن حق ربيتين دابتني في سنومه قالي ساتين أكيسن دابتني في سنومه بك ربين سنججت أكار قمتن بك ربين الرئيسين دور كرا أكفقاتنيف ربي سبحانه وتعالى سنومه ميوان كان بيخاجا فتعرفوا إليه في الرخاء يعرفكم في الشدة أبلي الإسلام ميرو نجيك أبدان كان قرر ربي خيسني جالة موتها ربي سبحانه وتعالى يرو چنكين اسين قبدي اسين قبقبا اسين الرافورا اسين يرو نجي قبدن يرو ركون اسين الرنجرتن غر ربي خيسني ديمودان غر ربي خيسني جالة موتا اسين انجا وتوددوا إليه بذكره والتحدث بنعمه والإحسان إلى خلقه يحببكم ويكشف عنكم كل شدة ومشقة أكن جاب الإسلام ميغر ربي خيسني جالة ماجا ربي خنا ذكرودان أكسمت نعمة ربي سبحانه وتعالى إسني خن تنرى هاسودان ربي كي يفيانا خن الحمد لله أكسم إجا قرام ببه قلوم ميلنا خن هركنا خن جا نعمة ساتنرى هاسوا ربي خيسن شكرا نعمة ساتنني سنين كانني ستنان تلتو دلقا غير خلقي وما ربي نومي تنتيس تولتو دلقا جا بدين نوجتنا مخلوق خنتي بدين فجاسنا خيري غمساني دبر سانون جا رب سبحانه وتعالى اسن جالتيتي انكي چفاو اسن الراخاسا ركو چفاو اسن كيسا اسن باسا غير ربي خيسني جالت موتاجا وعلموا أنه معكم حيث كنتم يسمع كلامكم ويرى حركاتكم وسكناتكم ويطلع على جميع أحوالكم فاستحيوا من ربكم أن يراكم حيث نحاكم وبلين إسلاما ميبي خاجة ربي سبحانه وتعالى إسني وجنجر بك إسنجر تنشفت ربي إسن ما وجنجر كلام خيسا وان إسن دبتن إسن دقيا سوسو إنسا إسن سوسو تنشفاو إسن ماركا أكسمماس يرو إسن زجتني قلبي خشوات فولا ساتي إسنس رب سبحانه وتعالى إسنار إسن الرمولت حالة خيسن شفاو إسن أركا إسن بيخا إسن دقايا خنافو يا قبرة الإسلام مي ربي خنراك أنفداجا ربي خيسن سبحانه وتعالى خيدنا ما الرئيسين الدياتي جروخنا إسراك أنفداجا ربي نسن أركا بك ربي نسن إرادور كتين أركمنا رب سبحانه وتعالى بك ربي الرئيسين دور كررت أرقمتني ربي خيسن سودان ديسنا بك ربي الرئيسين دور كتين أركمنا ربي خيسن راكم فداجا وينو بك ربي اتئسين قبك أبرا
دبمتني رب سبحانه وتعالى إسنين كتاتني بك ربين اتسيامي بك إني اتأرقم جيرتي ساعة إني أرقم جيرتي أكا أرقمتن ربي خيساني راقام فدا بك ربين اتسيامي سني را دبمتني ربي صداتشو ربي قانفتشون ديسنا ربي خيسان قانفت داجا بك إني تسيزيامت تيس أرقمو دانو بليين إسلاما فمن حاسب نفسه في الدنيا وألزمها طاعة الله وردعها عن معاصيه وجاهدها على ذلك وجد ذلك عند الله مدخرا وبليين إسلاما نمني لبوساتنا قرات أتي بك ربي سيامت أرقمتين جرتا بك ربي الراسل وركتي هو أرقمتين جرتا جينا من لبوسا دنيا تنغيستي قراته لبوسا قراتو تنا ربي كيسين قوت لبوسا تنا قبسيسه لبوسا تنا قوسه خرادي ليرا لبوسا تنا ديبسه akkasitti bakka rabbiin irraa dhorketti akka isiin arkamne nama lubbuusaa taasise karaa kanarratti qabsaa'e rabbi subhanahu wa ta'ala isaa ol kaa'ee jira qananiisaa duniyaa akhiraa keessattis isa qananiisu isaaf tol kaa'amte ta'uu ni argaa jira ومن ضيعها أمون من لبوسها تنادييسه إسي قرطو غديسه وأمهلها فلا يلومن إلا نفسه يا قبرك مسلمة لبوتي مالي نم تكون زغالين جا خاتي لبوتي تنا لوغا مسي قبوليفته أكا إسين فيتت قديفته وان سلا حرامي في حلال شفا أكا سيئتشفته لبوتي مالي نم تكون زغالين سيتو چانچالا لوغا ما لبوتي تي قبوليسه مالي نم تكومتي أتيف مزيغالي مالي لبوتي قرنا سي لكسي أتيف مزيغالي جا إذا تبين له عمله فزيعا محضرا وظهور خسرانه إذا ربح المتقون يا نمن أتي لبوتي تنوغا ركو إسين دليدي دكنا قبريرا سكرات دروغا روين باتورا دكنا قبريرا غافي قبري خيساتي كنكي ديري قياما أدولا أكسو السرات الردبرودان ركو لبون تي تتنا غافا كنمتي أتي دوبا خسارا وانساني غافا وريار لبوساني قراتو ملكي غرغدو خيسا سيني أتي إفما لبوتي خسارتي خسارا لبوتي تيتنا أتي إفما زيغالي مالي نم تكونا مزيغال تنقبدوجا يوغا وري ملكي لا سبرا ملكاي وريار لبوساتنا لوغا مقبي غافا سبرا ملكاي بكا جفتو غافا ملكي ساني إجان غرتي خسارا تيتيز غرتي آتي فمزي قالي ملي نم تكو نمني آتي زي قالتو ينجرو جاوب وليا إسلاما عباد الله ألا وصلوا على عبد الرسول وخير إمام نبينا محمد كما أمركم في كتاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين يا رب العالمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء والسننا من الكذب يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.